Salam alaikum, معكم محمد Ibrahim, le fondateur de UlearnDev au Maroc. Dans la vidéo, on va نتعلموا les opérateurs en C#. شنو هما les opérateurs؟ كاينين 4 types d'opérateurs en C#. Arithmetic operators, comparison operators, assignment operators, logical operators. نبداو ب arithmetic operator. شنو هما هاد les opérations arithmétiques اللي كاينين عندنا في C#؟ كاين عندنا l'opérateur d'addition, la soustraction, multiplication, la division et reminder اللي هو الموديلو. اللي ما تعرفش شنو هو الموديلو هو le reste ديال une division arithmétique. مثلا إلا عندي A divisé par B عندنا فيها le quotient et le reste. Donc le reste هو le résultat ديال A modulo B. Donc هنايا ملي تنبغيو نديرو l'addition ديال les valeurs اللي كاينين ستوكي في هاد لي فاريابل. مثلا بغينا نديرو la valeur اللي كاينه في A plus la valeur اللي كاينه في B. Il suffit نديرو بيناتهم l'opérateur arithmétique place. La même chose بالنسبه les autres opérateurs. كاينين d'autres opérateurs arithmétiques وهو هاد ديال l'incrémentation ou décrémentation. Increment et décrement. Increment هو المعنى ديالها هو اننا تنأجوتيو 1 لو كونتوني اللي كاين عندي في اون فاريابل. و decrement هو انني تنحيد 1 من لو كونتوني اللي كاين عندي في اون فاريابل. مثلا عندي اون فاريابل A بغيت نأجوتي 1 لو كونتوني ديالها A لا فالور اللي كاينه فيها هي 3. دونك الا درنا A بلاس بلاس c'est-à-dire بغينا نأجوتيو 1 ل 3 غادي تولي لا فالور ديالها هي 4. بالنسبة لا soustraction إلا كانت عندي A فيها une valeur اللي هي 3 ودرنا A moins moins c'est-à-dire بغينا نحيدو 1 من 3 يعني تولي هي 3 moins 1 ça fait 2. دونك هاد l'écriture اللي كاينه هنايا هي l'équivalence ديال هادي. دونك كيما قلت لكم لو كونتوني ديال A تنزيدو عليه 1 وبالنسبة لا soustraction لو كونتوني ديال A تنقصو منه 1 وتنأفكتيو عاوتاني لا فاريابل A. Alors بالنسبه لهاد لي زوبيراتور ديال لانكريمونطاسيون ديكريمونطاسيون كاينين عندنا جوج ديال الانواع. كاين عندنا البوست فيكس انكريمنت وهو هاد ليكزامبل هذا. سوبوزون عندي اون فاريابل A فيها اون فالور 1. من بعد كرييت اون اوتر فاريابل B دو تيب int و افكتيت ليها A بلاس بلاس. alors نورمالمون شنو هو الريزولت ديال A و B؟ alors A ديجا عندنا فيها 1. هنايا غادي نافيكتيو A بلاس بلاس ل B. قولوا لي اشنو هما لي فالور اللي غادي يكونوا عندي في A et B ابري هاد لي دو انستركسيون. لا ماجوريتي غايقول لي A فيها 2 و B فيها 2. انا نقول لكم لا، A فيها 2 و B فيها 1. علاش؟ A هنايا عندنا فيها لا فالور 1. هنايا A افيكتيناها ل B عاد درنا لانكريمونطاسيون. دونك هنا A لا فالور اللي كاينه فيها هي 1 غادي نعطيوها ل B و A غادي نديرو لها لانكريمونطاسيون وبالتالي الريزولت غادي يكون عندي A فيها لا فالور 2 و B فيها لا فالور 1. سي بون. كاين عندي ان اوتر تيب اللي هو البريفيكس انكريمنت. البريفيكس انكريمنت مثلا عندي A فيها 1 و B فيها لانكريمونطاسيون ديال A. دونك هنايا قبل ما نافيكتي ل A ل B غادي نديرو لها لانكريمونطاسيون دابور. دونك A غادي تولي فيها لا فالور 2 و بيان سور ديك لا فالور 2 غادي تافيكتا ل B وبالتالي بجوجهم غادي يكون فيهم نفس لا فالور اللي هي 2. سي بون. ندوزو لان اوتر تيب دوبيراتور في C# هو الكومباريزون اوبريتورز. ملي تنبغيو نكومباريو دو انفورماسيون اولا دو دوني كاينين عندي في لي فاريابل ديالي. هنا تنستعملو الايكوال. بغيت نشوف واش effectivement A différente que B تنديرو بوان ديكسكلاماسيون ايكوال اولا نوت ايكوال. هنايا هادي تنسميها نوت ايكوال. هادي سوبيريور كلكم تعرفوا شنو هي سوبيريور. supérieur ou égal, inférieur ou égal. Donc هاد les opérateurs arithmétiques تيمكنونا اننا نكومباريو لو كونتوني ديال لي فاريابل ديالنا. كاين اوسي ان اوتر تيب اللي هو الاسينمنت اوبريتورز. شنو هي الاسينمنت؟ تو سامبلومون هما لي زافيكتاسيون. لاحظوا معايا هنايا ملي تيكون عندي هاد لوبيراتور ايكوال سيتادير كو بغيت نافيكتي اون فالور لهاد لا فاريابل ديفيرونت كو هادي اللي كان عندي دوبل ايكوال سيتادير كون بغيت نكومباري
هاد le contenu ديال A مع le contenu ديال B واش égaux أو لا. Par contre إلا كان عندي un seul opérateur equal, c'est-à-dire بغيت ندير l'affectation اللي تتسمى assignment. Donc هاد les opérateurs d'affectation كاينين عندي 5. كاين l'assignment اللي هو simple تنأفكتي la valeur la variable وهنايا قبل من affecter la valeur la variable تندير une incrémentation. Donc هنا تتسمى addition assignment, هنا subtraction assignment, هنا multiplication assignment, هنا division assignment. Alors ناخدو مثلا لو كا ديال البلاس equal مثلا a plus equal 3 المعنى ديالها اولا ليكيفالونس ديالها هو غناخد لو كونتوني ديال لا فاريابل a غادي ناجوتي عليها 3 ومن بعد عاد غنافيكتيها لا ميم فاريابل. سوبوزون مثلا عندي a فيها 1 plus 3 ça fait 4 وهذيك ال 4 هي غنافيكتيوها ل 3 اوكي. وفي الاخر تيولي لو كونتوني ديال لا فاريابل هو 4 ما تيبقاش هو 1 تنكرازيو لونسيان فالور وتتولي لا فالور جديده اللي هي الريزولتا ديال لانكريمونطاسيون ابري تنديرو لافيكتاسيون. كاين اوسي عندي لوجيكال اوبريتورز او لا تنسميهم اوسي بويليان اوبريتورز. الوغ هنا تنكومباريو لا فالور اللي كاينه في A مع لا فالور اللي كاينه في B مي لا فالور اللي كاينه في A و B هنا خصو يكونوا بويليان. مثلا true and true لو ريزولتا هي true. هاد لوبيراتور اي كوميرسيال المعنى ديالها هو and وهنايا عندي دبل بايب المعنى ديالها هو or وهاد بوين ديكسكلاماسيون هو لا نيغاسيون او لا نوت. دونك A et B و A et B خصو يكونوا بويليان اوكي. دونك true and true تعطيني true. وقتاش ما تيتحقق ليناش حنايا الاند لوقيتا اللي تيكون واحد من هاد A et B واحد منهم يكون false. راكم تتعرفوا شنو هو جدول الحقيقه ولا تنسميوه حنا طابلو دو فيريتي. دونك وقتاش ما تيتحقق ليناش حنا الاند الا كان واحد من هاد لي دو false. هنايا الاور وقتاش ما تيتحققش الا كان بجوجهم نوت. تيتحقق توجور باغ كونط ما تيتحققش الا كانوا بجوجهم false. هنا لا نيغاسيون مثلا هي true الا درت ليها لا نيغاسيون يعطيني false الا كان false يعطيني true ainsi de suite. الوغ ان شاء الله في الدرس المقبل غادي نشوفوا هادشي كاع اللي خدينا في هاد الدرس هذا غادي نشوفوا اون براتيك بيان سور في الفيزيوال ستوديو.